بسم الآب والابن والروح القدس إله واحد أمين. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة البابا كرولوس ومريمينا العجائبي. النهاردة جبنا معجزة جميلة جدا جدا من معجزات سريع الندهة ماري جرجس الشهيد والبطل. بس قبل ما نعرف تفاصيل معجزة النهاردة، ياريت اللي بيسمعنا لأول مرة يدعمنا باشتراكه في القناة ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلكوا كل إشعار بتقدمه قناة البابا كرولوس ومريمينا العجائبي. تعالوا بينا نتعرف على معجزة النهاردة بتحكي وتقول ايه. معجزة النهاردة بيحكيها أبونا لوقا سيداروس في كتاب رائحة المسيح في حياة أبرار معاصرين. بيقول أبونا لوقا، بيقول جاني خادم الكنيسة وكنت ساعتها في حجرة المعمودية، كان بيعمد أحد الأطفال، وقال له خادم الكنيسة ان في واقفة على الباب واحدة ست هي ووالدتها وعايزين يشوفوا قدسك. فقال له خلاص خليهم لغاية ما خلص العماد وبعدين دخلهم لغاية هنا. وبعديها فعلا بعد ما خلص العماد دخلهم الخادم لابونا. وابونا بيقول ان هما دخلت الست دي ووالدتها وكان شكلهم خايفين قوي وكان في حذر منهم كبير يعني. سلموا على ابونا، وابونا بيقول عرفت في الوقت ده ان هما يعني غريبة عن الكنيسة يعني، وتقريبا اول مرة تتقابل مع كاهن، او ممكن تكون ليهم اول مرة يدخلوا كنيسة اصلا. فرحب بيهم قال لهم يعني اتفضلوا اقعدوا، وقال لهم انا ازاي ممكن اقدر اخدمكم. فلما الشابة دي بدأت تهدى كده وبدأت تحكي لابونا قصة غريبة جدا جدا. قالت له زي ما انت شايف احنا مش مسيحيين، لكننا أسرة متدينة جدا ومحافظة، وبنعيش في سلام مع جيراننا والناس اللي حوالينا، ومنهم أسرة مسيحية جارتهم كده بتربطهم بيها محبة كبيرة جدا. وتقول له جارتهم المسيحية دي هي اللي جابتهم لغاية الكنيسة هنا ودخلتهم، لان هما ده يعتبر اول مرة ليهم يدخلوا كنيسة وعمرهم ما دخلوا كنيسة يعني. بتقوله البنت دي اللي هي الشابة دي، بتقوله من شبابها يعني وهي صغيرة وهي بتحب سانت تريز، وسمعت عنها في المدرسة وعرفت سيرتها ايه. وبتقوله حبيت فيها الرقة في المشاعر واحتمالها المرض وشكرها عليه. وبتقوله حسيت ان حياتها الهادية الوديعة دي هي افضل حياة. وبتقوله هي بقت صاحبتي جدا، اللي هي سانت تريز دي صاحبتي جدا وكأنها صاحبتي وانا بتكلم معاها وبحبها جدا، وزادت علاقتي بيها وحبيتها لدرجة ان هي حبت كل الحاجات اللي هي كانت بتحبها في حياتها، هي حبتها واتمنت لو تعيش زي حياتها بالظبط. بتقولوا من سنوات قليلة كده اتقدم ليها شاب متدين من أسرة هما يعرفوها وفي وظيفة محترمة جدا، وبتقوله ان هو بيواظب على كل الفروض المفروضة عليهم في الدين بتاعهم، وهو راجل ملتحي وعلى خلق وطيب جدا ومحترم، والناس كلها تعرفه باحترامه وخلقه الطيب يعني. وبعدين تمت الخطبة بتاعتهم وارتبطوا وبعد كده اتجوزوا. ومن الامور اللي بتقول اللي منساهاش ابدا ان قبل فرحها بيوم واحد شافت رؤية بالليل، شافت فيها سانت تريز بتقدم لها باقة من الورود كده والزهور شكلها جميل جدا جدا. بتقول فرحت بيها جدا جدا، وكأن مفيش اي حاجة فرحتني يوم فرحي اكتر من الهدية اللي انا شفتها في الرؤية دي، وكأن سانت تريز دي بتبارك حياتي وبتبارك لي على فرحي. وبتقول بقيت فرحانة جدا زي ما انا كنت واخدها صديقة ليا، هي خدتني انا كمان صديقة ليها وبقت قريبة مني جدا. فرد عليها ابونا وقال لها شيء جميل جدا، لان القديسين وهم في السماء بيحسوا بكل اللي بيبقوا موجودين على الارض واللي بيرتبطوا بيهم على الارض. وبعدين كملت الشابة دي قصتها وقالت ان حياتها بعد كده مشت هادية جدا وطبيعية جدا، ومفيش اي حاجة بتعكر صفوها خالص خالص، الا في فترة من الفترات كده حصلت حاجة بوظت حياتها خالص.
هو حلم مزعج قعد يتكرر عليها كتير جدا على مدار سنة كاملة بين الحين والتاني. فسألها أبونا وإيه هو الحلم ده؟ ردت عليه الشابة دي وقالت له كنت بشوف وكأن شخص غريب مزعج جدا، وشكله وحش خالص خالص وشرس كده، وشكله كأنه معندوش رحمة، كان بيطاردني وعايز كأنه يتعدى عليا، وكنت بخاف منه جدا خوف شديد. وفي يوم حلمت الحلم ده وكنت بقوم من نومي يعني منزعجة جدا ومنهكة، وجسمها كأنه كله تعبان يعني، وذهنها متشتت وكأنها مريضة مرض شديد جدا ما بتقدرش تتحرك. وكان جوزها بيسألها عن حالها، فكانت بتحكيله اللي هي شافته، فكان أوقات يهون عليها وأوقات تانية يسخر منها، وأوقات كان بياخدها ويروحوا عند المشايخ أو أصحاب المعرفة، وكان كل حد منهم يعني يقول لها كلام مختلف، بس كان واقع الأمر بالنسبة لها زي ما هو، وكان بيزداد خوفها واضطرابها كل مرة كانت بتحلم فيه الحلم ده، لدرجة ان هي كانت بتكره ان هي تنام اصلا، خايفة من اللي هي هتشوفه في الحلم بتاعها، لانه كان بيتكرر عليها بطريقة مستمرة جدا. بتحكي لابونا بتقوله في الوقت ده ان قبليها بيوم امبارح يعني قبل ما تيجي لابونا نامت حوالي الساعة 10:30 بالليل، وفي نص الليل اتكرر عليها الكابوس او الحلم المفزع ده، وطاردها الشبح المخيف ده، لكن المرة دي جري وراها لغاية ما حصلها ووقعها على الأرض، ووقع عليها وحست لحظتها ان في ضلمة كبيرة جدا جات فوقيها ووقعت فوقيها. مش بس كده، ده كمان الضلمة دي بقت جواها، وبتقول ان هي كانت خلاص شبه ان هي هتموت ومش قادرة تتنفس من شدة الألم والخوف، لكنها كانت من شوية فاضل فيها شوية صوت خفيف خالص كأنها مش قادرة تتكلم، وكانت قدرتها ضعيفة خالص وكأنها وقع في بير عميق جدا، بس كانت بصوت ضعيف خالص تقول يا رب خلصني ويا رب نجيني يا رب وخلصني من الموضوع ده. بتقول للحال سمعت صوت دربكة جامدة جدا، وكأن رجل حصان بتجري وتقرب مني، لغاية ما قرب مني وهي في حالتها دي. بتقول فتحت عيني وانا خايفة جدا ومش قادرة افتح عيني، بس فتحتها شفت منظر من نور، شفت انسان راكب على حصان وماسك في ايده حربة كبيرة كده، ووشه جميل جدا ومنور، ومنظره كله كده فيه بهاء ووقار جميل جدا، وكمان حصانه كان منور. وبعدين سمعت صوت من اللي كان راكب الفرس ده وهو بينتهر الظلمة اللي موجودة جوايا وفي داخلي ان هي تخرج مني، فرد عليه الصوت من جوايا بصوت وحش كده وقال له لا مش هيخرج. وبتقول حصلت مجادلة صعبة جدا بين الصوت الظلمة اللي جواها والإنسان اللي راكب الفرس ده. وبتقول وانا بسمع بخوف وفزع شديد ومش قادرة اتحرك وحاسة ان انا تعبانة جدا جدا. بتقول ولما استمر عناد الشبح اللي جوايا ده في الظلمة دي، رد عليه راكب الفرس بطعنة قوية جدا من حربته، جات الطعنة دي في صدري ونفذت الحربة طلعت من ظهري، وفي الحال الضلمة دي مشيت من نفسي تماما، وتبدل جه بدلها نور وسلام وهدوء عجيب جدا. فاقت في لحظتها، فأول ما فتحت عينيها لقت زوجها قاعد قدامها على السرير وهو خايف جدا وفي حالة هلع وخوف جواه. فهي بكل يعني هدوء كده سألت جوزها وقالت له هو انت قاعد كده ليه ومالك في ايه؟ فرد عليها قال لها هو انت بخير؟ قالت له الحمد لله انا بخير. وقعدت تحكي له كل القصة والحلم واللي هي شافته واللي حصل كله، وهي متأثرة تماما وفي غاية التأثر من اللي حصل معاها يعني في الحلم، وهي بتحكي لزوجها الكلام ده. فما كان من جوزها اللي قال لها هوني على نفسك وسيبك من التخاريف دي، لكنها حاولت بكل جهدها ان هي تعرف ايه اللي صح جوزها
او شاف ايه او سمعها بتقول ايه، لكنه ما جاوبش عليها بولا كلمة واحدة. بتقول في الصبح قامت فرحانة جدا، هي بتكمل كل ده بتحكي لابونا، قامت فرحانة جدا ومبسوطة جدا جدا. وبعدين بدأت تغير هدومها، وهي بتغير هدومها لقت هدومها اللي جوه اللي هي لابساها تحت دي مليانة دم. وخرجت الملابس بتاعتها وهي بتحكي لابونا وورتها له، لقى ابونا دايرة من قدام كده ودايرة من ورا اثر الحربة اللي طعنها بيها الفارس ده في الحلم. فبيقول ابونا سألتها وانا في دهشة كبيرة، هو انتي تعرفي البطل ماري جرجس؟ قالت له لا. قال لها طب تعالي ورايا، وخدها ومشى بيها لغاية أيقونة الشهيد العظيم ماري جرجس. ومن غير ما ابونا ينطق ولا يتكلم ويقول اي حاجة، اول ما شافت الصورة هتفت وقعدت تصرخ كتير وتقوله هو ده هو ده. فبيقول قعدت اتكلم معاها شوية عن سيرة ماري جرجس واحكي لها عليه وعلى حكايته، وهي قاعدة بتسمع ومبسوطة جدا بقصة ماري جرجس. وبيكمل ابونا وبيقول قلت لها رغم ان انتي ما تعرفيش ماري جرجس وان انتي ما طلبتيهوش او دعيتيه ان هو يعني ينجدك او يكون معاكي ويعينك، لكن انتي اول ما طلبتي من ربنا ان هو يخلصك ويكون معاكي، ربنا استجاب لك في الحال وبعتلك واحد من رجاله القديسين الشهداء، وده سريع الندهة، معروف ان هو سريع الندهة وسريع المعونة، وكمان قاهر للشياطين، هو ماري جرجس. وقال لها كمان انه لما كان موجود على الارض كان حصانه مشهور بالاقدام والشجاعة، هو كمان عشان كده لما سمعت صوت الحصان والفرس في الحلم قال لها ان حصان ماري جرجس مشهور بالشجاعة بتاعته. قال لها عشان كده لما بعد كده ماري جرجس بقى شهيد للمسيح في السماء، بقى حصانه المنير ده تعبير عن قوة ربنا. والحربة اللي ماسكها في ايده دي مش حربة حقيقية، لكن هي علامة او هي الصليب المقدس، والصليب ده علامة بتخوف الشياطين وبتكسر شوكتهم. وبيكمل ابونا لوقا سيداروس بيقول دي كانت بداية عجيبة جدا لقصة حياة اعجب بدأتها القديسة تريز بصداقة بسيطة خالص وجميلة جدا، وكملها البطل الشجاع الجميل أمير الشهداء بحربته القوية هو ماري جرجس. صلواتهم تكون معانا وتحرسنا وتشملنا وتحرس كمان كل أولادنا، أمين. كده بنكون وصلنا لنهاية معجزة النهاردة. ياريت تقولولنا رأيكم في التعليقات، ولو عجبتكم معجزة النهاردة ياريت تدعمونا بلايك وشير عشان غيرنا يستفيد، وأرجوكوا اذكروني في صلواتكم. سلام.